فقالك قد ايه يابا ما اكلتش لحمه راس وكوارع؟ ده انا نسيت شكلهم. طب خد يلا بر نفسك بالهنا والشفا، اكل المزاج عاملهولك بمزاج. حتى امك حط يا بت الاكل ده ولا نجر على بره كده؟ يلا يا بت نجر. ده انا طول عمري شايله همك يابا وخايفه عليك، انت بس اللي مش مركز معايا خالص. وبعدين انت داخل شغل كتير، يعني لازم لك اكل يسلب طولك ويخلي ركبك شايلاك. ما تقول حاجه يا مين ونفتح صفحه جديده. نفتح يا خفه، اسف عامليني شويه. هي البت دي بنتك ولا انت سريع من السوق؟ صباح الفل يا عامليني. يا كحلاوي لينا ولا علينا؟ لا لينا ولا علينا. امسك ده عربون الشغل الجديد، عايزين 12 غوشه زي اخواته. بر نفسك يا اخويا بالهنا والشفا، عشان تعرف ان عتبة نولة جنة. الدواء مش هو المهم يا ست حسن، لازم نخلي بالنا من اكلنا وشربنا ونقلل الملح والسكر ونكتر السلطه. خدي الحبايه دي. والله يا بنتي ما محتاجه الا شفت. جبر الخواطر نعمه من عند ربنا، والسماحه مش مصروفه لكل الناس، وانت ربنا صرفها لك من وسع. مدي ايدك في الدرج وخدي 50 جنيه، ما يجوش على قد تعبك. والله يا بنتي ما قادره اقوم، انت مش غريبه. عيب عيب يا ست حسنه تهربي من التعليمات بكلامك الحلو ده، ولا هتعملي لي فيها عينه وتدفعي الفيزيت؟ صحتك هي اهم حاجه. محدش بيهرب من المكتوب يا بنتي، احنا بس بنسعى عشان ما نعرفش الغيب، بس في النهايه اللي مش لنا مش لنا. بس انت يعني مقضيها نبوءات كانك قاعده على بوابه الغيب. حاجه لله يا بنتي، انا بس بيتاذن لي ادي العلامه، وصاحب النصيب بيقابله. طب اقول لك ايه، مش هتقولي لي العلامه بتاعتي بقى؟ لسه الاذن ما جانيش، بس اللي بيمشي على الصراط المستقيم عمر نهايته ما تكون سوء، واللي بيراضي الناس يراضيها الناس. ونعم بالله. مساء الخير عليكم. ايه يا دكتور؟ ضيع منك حد وعاوزه تجيبيه؟ طب ما تقولي لي طيب، وانا اجيب لك قطر واديه الحسنه. سلام وقول من رب الرحيم. انت يا بت انت شايفاني بفتح المندل ولا بضرب الودع؟ ولا الدكتورة متهولة بتضيع حاجتها؟ معلش يا ست حسنة، اللي ما يشوفش من الغربال يبقى أعمى. والدكاترة اللي زيي يعني مخهم مشغول مع العيانين، ما عندهمش وقت للكلام الفارغ ده. يعني أنتِ لا بتفتحي المندل ولا بتضربي الوضع. طب ما عندكيش حاجة بقى لجلب الحبيب؟ إذا كان الحبيب ابن 60 جال. اسمعي يا نولا، أنا ليا معاكي كلمتين. لا محتاجين فتح مندل ولا ضرب الوضع ولا أعمال. مش دايما اللي بيلف يشوف اكتر، ساعات اللي بيلف بيدوخ ويقع من قبل حتى ما يسمو عليه. اما السكه الدغري ما يمشيش فيها غير الطيبين اللي الدنيا كلها عايشه بنورهم.